شوفي كانك فكيني منك قد الزايد بتاعك كفا. لا لا، غير اختك يقين. كانها اختي يقين، شو خطر عليك توا يقين؟ قالت لي مراد قرقاض وما يحبش المطاعم، رغم اني انا ما شفتش منك قرقضه نهائيا. راه يقين قالت لك مراد قرقات ما يحبش المطاعم. لك يا باطل. ما بدي احلف برحمتك لانك طول عمرك ما حبني احلف الا بالله حق المصحف. كيف؟ كيف يقين هذه خساره، ما هي اختي كبيره وديما حاطه في ظهري وديما دايره سندي في الدنيا. بارك الله فيك يا يقين، روح بس.